شو كنت عملت لي من هون؟ قط التليفون. ها؟ والله يرجع على ولدي. لا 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 لا، مش جاكيت، مش جاكيت، اشلحيها. خلص مصعب، خلص وقف، خلص يا زلمة مالك. مصعب. لا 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 ولا انزل. والله انزل. بدي كسرك، بدي كسرك يا شو، بدي كسره لجو. ليه نزلت قبله؟ خلص ما نجوز صبي، اتركيه الحقي. عيني. لا لا لا، بدي فيه. لا لا عبد الله، والله ما حاعمل عليك، ولا ما رح اعمل. تعال تعال. حرام عليك. بعد في هدول امانه، امانه تخلصهم على مصعب، امانه. انا مش غلطان، انت هلا بتخلصي على مصعب، روقي. رجعوا نرجع بنعمل لها محل ثاني. هي اخفي اخفي قبل ما ياخذوا. هدي شايف شرفك بس غسل ايدي واتصور انا. شكلت عمالك شو باله؟ هي عبد، إيه بس لحظة شوف زكي شو صار معه. لا انت تنطريني. 7 مرات كنت نازله وعم بحكي انا. اصلا خلص طرشتيه، شو بدك فيه بعد؟ بعد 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 في كفاية، هاي ما خلصت. اي لا. اي حنا بدي اقتلك. ماريا وين راحت؟ والله ما بدي اسوي فيكي اشي. لا كرسي ما بترمي. كب واحد. شو انك بالمرة؟ مصيب مصيب. ايه مصعب ايه؟ يا زلمة انا بورجيك هسه. هاي تعال نشتري بيتزا. تعال. هل عم تلعبوا بالبيتزا شباب؟ يا زلمة. خليك هون يلا. شو عملت؟ بسرعة بسرعة قبل ما يجي علي مصعب. please please انا وياه. wow مرة حلوة. شوي هيك. بدي اعمل interview. خليلي صديقي، خليلي صديقي، خليلي. على ايديك. شلحت لك الجاكيت. والله لو ورجيك. افتح لي افتح لي افتح لي. جاك بلش يكب فيه. يا مش قادر امشي. امزح امزح. لا لا. لا. على فكرة هيدا انتقام منكم. انه ما يجي علي. حنا ما إلي غيرك يا حنا. وين تختفي يا زلمة؟ وين تختفي؟ وين بتختفي؟ هاخذ التليفونات. اليوم راح تروح مع اهلك كلك حمرة. ما بدي امتلك كولا. انا رايحة على البيت. لا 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 لا، لا انا رايحة على البيت. طيب شو يعني؟ يعني ما في الكولا، ما في. حنا لا اعمل بس سباجيتي please. في مليان. تعال افتح معي. حنا please. تعال فوت ورانا انت. محمود تعال افتح معي. جان هو يا حبيبي بابا. انت افتح ما عليك. زقني بتزحلق يا عم، الارض بتزحلق. مش كله حاطط صباعي. والله تروح يا عليك حمرة شو اسمه. بتزحلق. انت ايدك فيها حاجة؟ لا شد وين قوتك؟ يا ابني رجلي بتزحلق. ايوه ايوه ايوه. صور. please انا رايحة، ما فيكم تلوني. مصعب والله ما فيكم تلوني. مصعب يحاول الدخول الى ماريا قبل خروجها من الاكاديمية. عن جد ما فيك. بس لا ها. والله ما فيك. طيب خلص وعد. اصبح جبان مصعب. حرام عشان بنبوسوها. تعالي. عن جد والله ما فيك، لان بدي فيلم، ما في فيلم. ماريا كوني اتكلم ملكة النظافة وشلون control. ملكة صح. على قد ما وعد مني نظفت، غير هاي على على قد ما شريت لكم والله وانا اشهد، والله وانا اشهد. تنظفوا. والله توحشيني يا ماريا. ماريا تحبيني؟ بموت فيك، بموت فيك. ليه؟ يا لبى قلبي. ليش تموتي فيه؟